السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم طريقة الاستعمال ديال لوجيسيال زوتيرو اللي وريناكم في الحلقة اللي قبل. الطريقة ديال تيليشارجمون و الانستالاسيون ديالو هو و لي كونيكتور. الوغ نبداو على بركة الله. اول حاجة كتفتح لابليكاسيون ديالك. عندنا هنايا ما بيبليوتيك، كتكليكي عليها كدوز ل نوفيل كوليكسيون. غادي نديرو جوج ديال لي كوليكسيون، مثلا نسميو كوليكسيون 1 كول 1 وغادي نزيدو كول 2. دابا هنا عندنا جوج ديال لي كوليكسيون لحد الساعه باقي خاويين. بروميي كاد فيغور عندنا اون بوبليكاسيون لي ديجا تيليشارجي سو فورما بي دي اف. كما كتلاحظوا عندنا هذه سي بوبليكاسيون عاديه لا تقدر تيليشارجيها من اي جورنال. غادي تجي لابليكاسيون ديالك اللي هي زوتيرو، كتختار لا كوليكسيون اللي بغيتي وغادي دير هاد لو بلس اللي كاين هنا، كدير ستوكي ان كوبي دو فيشيي. كتسيليكسيوني لابليكاسيون، كتمشي للشوما فين حاط لا بوبليكاسيون ديالك اللي حاط لا بوبليكاسيون، كدير اوفرير. اون فوا كدير اوفرير تيبان لكم هنايا واحد العلامه ديال لاكtualisation هي كطو المهم، وهنايا عندك لو دوكيمون سو فورما بي دي اف. فوالا كتخلي واحد شويه الوقت كيدوز كيعطيك الارتيكل اللي انت تيليشارجيتيه وكيعطيك لي ميتا داتا. هاد لي زانفورماسيون هادو او الميتا داتا كيتاكستراو اوتوماتيكمون من الفيشي. هنايا كتلقى le type de document, c'est un article de revue, le titre dialo, les auteurs, résumé, publication, le volume, numéro, page, langue dialo, l'ISSN, l'URL, la date فاش درتي انت هاد l'opération. المهم كاع لي زانفورماسيون اللي كتحتاجهم لازم كدير لا ريداكسيون. الوغ هذا لو كان الاول ديال ان لي زارتيكل ديجا تيليشارجيتيهم وعندك سور فوتر اورديناتور. لو دوزيام اكزامبل عندنا سور انترنت. خديت هنا لوكا ديال سيونس ديريكت، كدير لا ريشيرش لقيتي دي زارتيكل، غتفتح لي زارتيكل ديالك، كتمشي لهنايا لهداك الكونيكتور اللي درنا اخر مره اللي وريتكم كيفاش تانستاليوه، كتكليكي عليه. الا طلعت لك كوليكسيون هنايا ديالك مزيان، ما طلعتش كتجي لهنايا كتختار الكوليكسيون وكدير هاد البتيت فلاش، كتكليكي هنا اونطري. نورمالمون هاد الارتيكل هذا دازو لي زارتيكل لي ميتا داتا ديالو تسجلوا عندك في لاباز ديالك. غادي ندوزو الكوليكسيون 2 كما كتلاحظوا هنايا باقا خاويه. غادي نديرو فيها مثلا لو دوزيام ارتيكل. اون فوا كتكليكي هنايا كتعطيك اوتوماتيكمون كول 2. علاش؟ لان هنايا ديجا فتحنا كول 2. ما عطاكش اولا ما بغيتيش دير هاد العمليه، كتكليكي على هذا، كدير هنايا كول 2 بتيت فلاش اونطري صافي اوتوماتيكمون هي دازت الكول 2. عندنا هنايا كوليكسيون الاولى وهنا عندنا الكوليكسيون الثانيه. وكا كليتي على ما بيبليوتيك كيبانوا لك لي 3 ارتيكل هذاك اللي تيليشارجيناه اللي ديجا تيليشارجيو عندنا في البيرو، خديناه دخلناه لاباز دوني، وهاد لي دو زوتر اللي خديناهم سور انترنت. هو ما كتاخذش الارتيكل كامل، مي كتاخذ لي زانفورماسيون ديال الارتيكل. كما كتلاحظوا هنايا نفس بحال الاول لي زوتور الريزومي لي زانفورماسيون كاملين اللي تقدر تحتاج. دابا لحد الساعه هذه الطريقه اللي نقدر نقول لكم دابا المهم بو اليمونتي لا باز دوني ديالكم. دابا بغينا نديرو لا ريداكسيون. نفتحو لو دوكيمون ديالنا وورد، كتجي كدير مثلا فراز 1 باردون
phrase 1. غادي تجي نزيدو لها لا ريفيرونس. خديناها مثلا من الريفيرونس الاول، كتكليكي على هاد زد في كلاسيك. مثلا فراز 1 خديناها من هنا، كدير اوكي. هنايا على حسب الريفيرونس حنا ماشي مشكل. غادي نزيدو دابا نزيدو اون فراز numéro 2. غادي نزيدوها une autre référence. C'est la deuxième référence par exemple. Non. Ok. Aux phrase 3. حتى هي ناخدوها من troisième article. نقدروا نزيدو فراز 4. وفراز 4 غادي ناخدوها مثلا كاينه عندنا في الدوكيمون الثاني. ندير لها اوكي. مثلا هنا الدوكيمون الثاني خدينا منه جوج ديال لي فراز، لا فراز 2 ولا فراز 4. هاد بون نزيدو نكملو. كتجي في لافان ديال الدوكيمون ديالك وكدير اد اديت بيبليوغرافي. كيجيوك هنايا لي ريفيرونس ديالك منين خديتيهم، كيتحطوا لك هنايا في فورما اوتوماتيك على حسب لو ستيل اللي خديتي. نفرض انك بغيتي دير لا بوبليكاسيون ما قبلوش لك هاد لو ستيل، كتجي لهنا كدير دوكيمون ريفيرونس. الوغ الا مثلا هاد الا بغينا نبدلو هاد لو ستيل، كتجي كتكليكي هنايا على ريفيرونس. نفرض مثلا هنا كنا في ستيل مثلا امريكان سوسيولوجيكال اسوسيشن، بغينا نبدلوه مثلا وبغينا نديرو اي 3 زو. سي ان اوتر ستيل دو سيتاسيون. هنا دي زوتر بارامتر اللي يمكن لكم تقادو من بعد. كدير اوكي. الوغ هنا اوتوماتيكمون كيتبدلوا لينا لا فورم. لاحظتوا كان في الاول لو نون ديال لوتور مع لاني. هنا دابا ولات عندنا دي نيميرو 1 2 3، وبالنسبه لهذا اللي هو نفس الارتيكل عطانا حتى هو 2. وهنايا تيقول لك بان الان ها الارتيكل ديالو، 2 ها الارتيكل ديالو، 3 ها الارتيكل ديالو. نفرض مثلا وقعت ودرتو دي موديفيكاسيون في الدوكيمون ولات هاد الان هادي جبتوها مثلا هي الاخرى، وهاد 3 ولات هي الثانيه. مثلا هنايا ما جاتش تكون الدوكيمون ديالك خدام وغتجي انت غادي تبدا ب2 3، عاد الان غادي يبان في الاخر. هادي بارمي الاخطاء ولا لي بروبليم اللي تيكونوا عند الطلبه. وما بين لي بوين فور ديال هذا اللوجيسيال هذا وانه فاسيلمون غيقدر يقلب لك لا ريفيرونس. هنايا كدير ريفريش كيرجعوا الاولين، مثلا هذيك اللي كانت 2 ولا هو الان و2 وهذه رجعت هي 3. وحتى في الترتيب ديالو في هنايا في الاول الفراز اللي كانت في الاول ولات هي الاخرى، ولا الفراز ديالنا هذه ولات هي الاولى. يعني حتى هنا الترتيب تبدل وبقى الترتيب ديال لي شيفر الارقام بقى هو 1 2 3 بقى غادي كيتانكريمونطا عادي. وكذلك هاد لي نوطاسيون هنا تبدلوا. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا. الى عندكم شي سؤال خليوه في الكومونتير. كنشكركم على التفاعل ديالكم، والله يعاونكم الى حلقه مقبله ان شاء الله. السلام عليكم.